database environment. تعالوا نشوف ازاي بقدر اعمل setup للdatabase بتاعتي في different environments. اول حاجة هنتكلم عليها هي centralized database. centralized database environment ليها 3 اشكال. بدأت اول حاجة خالص بmain frame environment، الدنيا اتطورت شوية بعد كده وبقت client server، واخر حاجة وصلت لها هي الانترنت computing environment. المين فريم environment هي عبارة عن ايه؟ كان بيبقى عندي main frame وعندي monitors كلها connected عليها، بمعنى اصح ان كل حاجة عندي على جهاز واحد بيبقى عليها الداتابيس سيرفر والابلكيشن سيرفر. كل البروسيسنج بيحصل على الماشين دي، والناس كلها بتكونكت بحاجه زي دامي تيرمينالز على المين فريم كمبيوتر. التيرمينالز دي الناس ما بتعملش بيها اي بروسيسنج، مجرد بس بتعمل ريكوست معينه بتروح على المين فريم، بيحصل لها بروسيسنج ويعمل ريتريفل للداتا، وتتعرض بس على المونيتور اللي قدام الكلاينت بتاعي او الاند يوزر بتاعي. الاند يوزر ده ممكن نكون بنتكلم على سيستم في بنك او في شركه. مشاكل المين فريم انفايرمنت، السيستم عندي البرفورمانس بتاعه بطيء جدا، كل حاجه في حته واحده، يعني عندي single point of failure للداتابيس سيرفر وللابلكيشن. once ان المين فريم ده disconnected او حصل فيه اي مشكله، كل السيستم داون عند كل اليوزرز. الترافيك كمان بتاعه عالي جدا زي ما قلنا، وده بيخلي الريسبونس تايم عالي. الدنيا اتطورت شويه عن مين فريم وبقى عندي الكلاينت سيرفر انفايرمنت. الكلاينت سيرفر ده عباره عن ايه؟ 2 tier environment. التير الاولانيه فيها الداتابيس سيرفر، والتير التانية فيها الكلاينت بتاعي. الكلاينت ده عباره عن الابلكيشن بتاعتي، معمول لها سيت اب وانستليشن عند الكلاينت. في الحاله دي الكلاينت بيبقى اسمه thick client. ليه بقول عليه thick client؟ لان انا عامله سيت اب وانستليشن الابلكيشن لوكالي عند الماشين بتاعه كل واحد من الاند يوزرز. افترض مثلا ان انا عندي 1000 يوزر في البنك، فال1000 يوزر دول كل واحد منهم عنده الماشين للابلكيشن اللي هو هيستخدمه، فده كوست اعلى عندي. طيب ايه مشاكل الموديل ده؟ اولا انا وزعت الى حد ما السنجل بوينت اوف فيلير. single point of failure لسه موجوده عندي في الباك اند بتاعي عند الداتابيس سيرفر، بس الابلكيشن ما بقتش single point of failure. لو يوزر اكس الكمبيوتر بتاعه فصل لاي سبب من الاسباب او بقى disconnected، السيستم بتاعي شغال زي ما هو، واليوزرز التانيين connected زي ما هم. لكن لو حصل والداتابيس سيرفر حصل فيها مشكله او بقت disconnected، كل السيستم هيبقى داون. تاني مشكله، لو انا جيت اعمل ابديت للابلكيشن بتاعتي او اعمل فيها اي تشينجز، انا محتاجه اعمل الابديت اللي على الابلكيشن ده عند كل جهاز من اجهزه الاند يوزرز بتوعي. ده بيخليني يبقى عندي كوست اعلى للمينتننس والسبورت بتاع الابلكيشن. بس انا قسمت البروسيسنج شويه، بقى في بارت بتاع الابلكيشن بيحصل لوكالي على الماشين بتاع الاند يوزر، والبروسيسنج بتاع الداتابيز هو اللي بقى بيحصل في الباك اند على الداتابيز سيرفر. فانا اعتبر قسمت حته البروسيسنج شويه. الثيك كلاينت بياخد كوست اعلى شويه في السبورت والمينتننس زي ما قلنا، لكن ده بيديني بيهيفير احسن للسيستم اوفرول عن لما انا كنت شغال بالمين فريم. الدنيا اتطورت شويه وبقى عندي حاجه اسمها 3 tier architecture او انترنت كومبيوتنج انفايرمنت. ايه السيت اب بتاعه الانفايرمنت دي؟ انا بيبقى عندي تير بتاعه الداتابيس ستورج او الداتابيس سيرفر، والميدل تير بتاعتي بيبقى فيها الابلكيشن سيرفر، وبعد كده عندي الكلاينت بتاعي. وفي الكيس دي بيبقى اسمه الثين كلاينت. ليه بسميه ثين كلاينت؟ عشان بيبقى عبارة عن ابلكيشن صغير زي ابلت او حاجة ندخل عليها من البراوزر، وكده المينتننس والسبورت بتاعه بقى اسهل. اختلافات الموديل ده عن الموديل اللي قبله ان انا خليت الابلكيشن عندي على سيرفر، فبقى البروسيسنج بتاعه بيحصل هنا في حته معينه، وبقى الكلاينت بتاعي الكوست بتاع السبورت والمينتننس بتاعه اقل بشكل كبير. لان انا لو جيت اعمل مينتننس او سبورت عايزه اعمله على الابلكيشن بتاعي، مش محتاجه اروح لل1000 اند يوزر اللي عندي، انا هروح للابلكيشن سيرفر وهعمل الابديت بتاعي هنا، وساعتها كل الاند يوزرز هيبقوا ابديتد اوتوماتيكلي نيكست تايم هيعملوا لوجن على السيستم. طيب ستيل انا عندي مشكله السنجل بوينت اوف فيلير عند الداتابيس سيرفر، جيفن ان انا عندي داتابيس سيرفر واحد في الباك اند. الابلكيشن تير بتاعتي فيها شكلين. لو انا بقول ان عندي 3 tier architecture، فانا عندي ابلكيشن سيرفر واحد بس هنا. لو انا قررت ان يبقى عندي اكتر من ابلكيشن سيرفر بارالل لبعض، هيبقى اسمها ساعتها n tier architecture. ليه بقول عليها n tier architecture؟ لانها بتسبورت ان يبقى عندي اكتر من ابلكيشن سيرفر في الميدل تير بتاعتي. امتى ممكن احتاج اكتر من ابلكيشن سيرفر؟ لو انا اللود عندي كبير قوي، ممكن احط ابلكيشن سيرفرز زي بعض كوبي من بعض، بس كذا واحد شغالين بارالل، واوزع اليوزرز بتوعي على الديفرنت ابلكيشن سيرفرز، بحيث ان لو واحد منهم داون اليوزرز هيبقوا كونكتد عليه، هيبقوا اوتوماتيكلي ريراوتد على الابلكيشن سيرفرز التانيين اللي هم اب اند راننج، وساعتها الاند يوزر ما يحسش بداون تايم كبير. طيب امتى اقول اني هحط ابلكيشن سيرفرز دول ديفرنت عن بعض؟ لو انا عندي multiple applications used في السيستم بتاعي، زي مثلا finance application، HR application،
كلهم at the end of the day بيكونكتوا على نفس الداتابيس في الباك اند، لكن انا عندي كذا ابلكيشن اليوزر بتاعي بينترفيس عليها، فساعتها ممكن احط كذا ابلكيشن سيرفر بارالل لبعض، بس كل واحد فيهم كونكتد عليه مجموعه من اليوزرز على حسب الابلكيشن اللي هو بيكونكت عليها. يبقى ده شكل الثري تير اركيتكتشر. زي ما قلنا احنا لسه عندنا مشكله السنجل بوينت اوف فيلير عند الداتابيز، بس المشكله دي اتحلت عند الابلكيشن. السبورت والمينتننس كوست اقل بكتير عن الموديل اللي قبله اللي هو التو تير اركيتكتشر، والكلاينت بتاعي بقى اسهل انه يشوف الابديتد فيرجن من الابلكيشن بتاعتي as we go. كده انا حليت مشاكل الابلكيشن لاير وحليت مشاكل اللود عند اليوزر الى حد ما. يبقى عندي مشكله واحده اللي هي centralized database environment، ان الداتابيس بتاعتي كلها على سيرفر واحد، فلو السيرفر ده حصل له abnormal termination او اي مشكله كل السيستم بتاعي بقى disconnected وبقى down، ودي حاجه بتاخد وقت اني ارجع اعمل ريستارت للسيستم بتاعي من اول وجديد، واني استارت الداتابيس تاني واخلي الابلكيشن تبدا تكونكت عليها.